السلام عليكم أصدقائي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. خواتي خواتاتي المتتبعات ديال شهوات رقية، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ وانا رجعت معكم، غادي نبقى نحط لكم في القناة ان شاء الله ابتداء من هذا رمضان ان شاء الله الرحمن الرحيم، لانني كنت مريضه، كانت عندي accident ديال الخدمة وكنت نعس في تقريبا شي شهر، ودابا انا باقا عيانه شوية، وكنتمنى من الله دعواتكم معايا ان شاء الله الرحمن الرحيم، لانني انا دابا وليت شوية مزيانه ووليت كنوقف شوية على رجيلاتي، كندير العكاكز. ودعواتكم معايا خوتي كاملين اللي متبعين القناة ديال شهوات رقيه، وكنعتذر لكم بانني شحال هادي ما حطيت لكم حتى شي حاجة، وكنتمنى من الله ترجعوا معايا وتدعموني وكون خير ان شاء الله الرحمن الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.